كل ده دخلوا طلعوا فوق طلعوا نور وطلع انا باين بتطلع فوق كده الناس الحريم من جوه الحريم كان هيبقى اسمع دي حاجه اسمها الفن جايبينها من عايزه وظيفه من الدعم وربك على الجبل يا مصري حياتي واحد بص معلش عشان بس ما قدمت عليك ايماني بيقول لك عربيه واحد كان راكنها ايماني عربيه ظابط واحد كان راكنها تتكلمي عربية المحافظ محافظ تتكلمي ليه؟ هنا ضغط ده عربيه مين دي؟ محافظ؟ لا طبعا اكيد مش عارفه ده عربيه المحافظ ده جابها من جوه بيته عربيته بجد؟ جايبينها من جوه بيته ما شاء الله عايزين نفك جوز الثلاثات دول هو ايه ما صدقته يعني اللي لاقي حاجه تنفع ياخدها فكرتوني بايوه طبعا كل حاجه تلاقوها الثوره الفرنسيه بتاخد كل حاجه ده راحت العربيه هو يعني طب والمكن ده يظروفه بقى بتاع مين؟ بس الجنط مرسيدس طب احنا عايزين نرفع نحل الاربع شنط ودول ناخدها الشكل بقى دي يا عم سيب ده مزار سياحي خلي الناس العربيه ولا جابوا البلاد منتجات من جوه يعني شكلوا الاثنين بلاد هو ده زرزاره ولا ده بعد